को दावत देने वाला हूँ। अल-आन अर्जू मिन फ़ज़ीलत शेख अल-मुक़री शेख अलाउद्दीन हफ़िज़हुल्लाहु तआला अन यतफ़ज़्ज़ल व यतलू अलैना व अला मसामिअ अन्नास फ़ल्यतफ़ज़्ज़ल मशकूरा। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाह। व अलैकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाह। أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. ما شاء الله ما شاء الله. بسم الله الرحمن الرحيم. ما شاء الله ما شاء الله. طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى. الله الله ما شاء الله ما شاء الله إن شاء الله إن شاء الله. حياكم الله حياكم الله. إلا تذكرة لمن يخشى. الله الله ما شاء الله. تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى. الرحمن على العرش استوى. له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى. الله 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 ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله. وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى. الله لا إله إلا هو له
بسم الله الرحمن الرحيم طه ما أنزلنا عليك القرآن لتشقى إلا تذكرة لمن يخشى تنزيلا ممن خلق الأرض والسماوات العلى شيخ علاء شيخ رافض معك الرحمن الرحمن على العرش استوى له ما في السماوات وما في الأرض وما بينهما وما تحت الثرى وإن تجهر بالقول فإنه يعلم السر وأخفى الله
الحسنى وهل أتاك حديث موسى إذ رأى نارا فقال لأهلهم كثوا إني آنست نارا لعلي آتيكم منها بقبس لعلي آتيكم منها بقبس أو أجد على النار هدى فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك فلما أتاها نودي يا موسى إني أنا ربك فاخلع نعليك إنك بالوادي المقدس طوى وأنا اخترتك وأنا اخترتك وأنا اخترتك
وأنا اخترتك فاستمع وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى أنا الله وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري وأنا اخترتك فاستمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأنا اخترتك فاستمع
استمع لما يوحى إنني أنا الله لا إله إلا أنا فاعبدني وأقم الصلاة لذكري إن الساعة آتية أكاد أخفيها لتجزى كل نفس بما تسعى فلا يصدنك عنها من لا يؤمن بها واتبع هواه فتردى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف
وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى
وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي قال هي عصاي قال هي وما تلك بيمينك يا موسى قال هي عصاي قال هي عصاي أتوكأ عليها وأهش بها على غنمي ولي فيها مآرب أخرى قال ألقها يا موسى فألقاها فإذا هي حية تسعى قال خذها ولا تخف قال خذها ولا تخف سنعيدها سيرتها الأولى واضمم يدك إلى جناحك تخرج بيضاء من غير سوء آية أخرى لنريك من آياتنا الكبرى اذهب إلى فرعون إنه طغى قال رب اشرح لي صدري قال رب اشرح لي صدري
واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي هارون أخي هارون أخي اشدد بي أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال رب اشرح لي صدري ويسر لي واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. قال رب اشرح لي صدري واجعل لي وزيرا من أهلي هارون أخي هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري هارون أخي اشدد بي أزري وأشركه نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا
قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. هارون أخي اشدد به أزري. هارون أخي اشدد به أزري وأشركه في أمري كي نسبحك كثيرا ونذكرك كثيرا إنك كنت بنا بصيرا. قال قد أوتيت سؤلك يا موسى. صدق الله العظيم. ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله.